كم أنت لذيذة أيتها الشتاء العتيدة علينا وعلى أمة الإسلام في مصر والوطن العربي. ولقد سعدنا اليوم بتمشية جميلة في شمس تطلع وتنزل علينا في زيارة سريعة لواجب إنساني يختلجه القلب والفؤاد لمحبة الناس في رسول الله صلى الله عليه وسلم، والخير فينا وفي أمة محمد، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخير في وفي أمتي إلى يوم القيامة. فيا أمة الإسلام في كل مكان تواصوا بالحق والإيمان والثبات في يوم جليل من أيام الله عز وجل سبحانه وتعالى. فنعم الله لنا ونعمه علينا خير وبركة، حفظنا الله وإياكم من الحاسدين والحاقدين. مع تحياتي بوجه السيسي.